حلقة النهارده هاكلمكم عن واحد من أسوأ الأفلام الأكشن اللي شُفتها في حياتي، ويمكن مش الأكشن بس، ده واحد من أسوأ الأفلام اللي في الدنيا عمومًا. ويمكن أسوأ حاجة في الموضوع إن الفيلم ده أنا اتفرّجت عليه وأنا طفل، ولك أن تتخيل بقى إن اللي بيقيّم الفيلم الأكشن السيء جدًا ده كان أكتر أفلام أكشن بتبهره، هو فيلم عنتر بن شداد انا هنقلع عليك عين وانت تقلعي لي عين ونعيش عور احنا الاثنين. وفيلم شمس الزناتي، فلك أن تتخيل مدى السوء بقى اللي الفيلم ده فيه. نرجع بقى بالماضي كده لورا شوية، سنة 95 بينزل فيلم مورتال كومبات الجزء الأول. It has begun! الفيلم لما نزل كان عامل هايب كبير جدا، وكان بسبب الموسيقى بتاعته اللي منتشرة في كل حتة عامل غزو ثقافي كده. يعني انت مثلا لو عندك شريط فيديو مرمي قديم، معرفش هتتفرج عليه فين او ازاي، بس لو شغلته يعني بصدفة ما، والشريط ده صدفة ما برضو كان فرح لحد تعرفه، هتلاقيه دايما بادئ بموسيقى مورتال كومبات. ايه الهدف محدش عارف، بس هو كان لازم، ده كان طقس كده زمان. يمكن دي كانت اشارة، كان تلميح، كان حاجة، كان في رسالة ما حد عايز يبعتها لصاحب الفرح بس معرفش يوصلها له. المهم ان كان دايما اي دي جي، مش دي جي زي النهارده، يعني زمان كان اسمه دي جي، ما كناش نعرف ان هو دي جي، ده في نهايه التسعينات الكلام ده. فكان لازم اي افتتاح او اي حاجه في نهايه التسعينات كان لازم برضو يبدا بموسيقى مورتال كومبات، دي كانت ثوابت عندنا ما بتتغيرش. فالمهم ان انا اصلا كنت مدمن جدا لعبه مورتال كومبات اللي على الاركيد، كنت بحب اتفرج على الفيلم بتاعها جدا كل ما بتيجي صدفه، لان زمان كان صعب ان الواحد يختار فيلم بنفسه يتفرج عليه. وتيجي سنه 98 وتحصل الكارثه الكبرى، الجزء الثاني من مورتال كومبات بعنوان انهيليشن. الكارثه دي يستحي الاستاذ يوسف منصور انه يسويها، وتحياتنا لكل رجال الفيل. فانا اتفرجت على الفيلم وكان عندي حماسه مش طبيعيه، واذ بي يجيلي حاله تخلف لا نهائي. انا ما بنساش اول مره اتفرجت فعلا على الفيلم ده كان عندي حاله قرف وصدمه مش طبيعيه. ايه ده، هو في افلام وحشه عادي، يعني ممكن واحد يعمل فيلم وحش لكن سهل ان انت تتفرج عليه تقدر تتقبله. ممكن يبقى في حاجه تخليك يعني تسمح له ان هو يدمر خلايا مخك، يعمل اي حاجه، بس اللي هو ايه، هنكمل مع بعض. الفيلم ده لا، يعني صعب، يعني صعب ان انت تقعد كده ربع ساعه تستحمل ان انت تتفرج، مستحيل. حاجه من البشاعه ومن القرف لا توصف. فانا بعد ما اتفرجت على الفيلم ده جالي حاله زهد كده من اللعبه، بطلت العبها، كرهني في الجزء الاول اصلا، اللي هو اصلا ما كانش افضل حاجه لكن مقبول. فانا مبسوط ان جه اليوم اللي اقدر انتقم من الفيلم ده واطلع اعمل عنه فيديو. وبمناسبه الفيلم ده انا قررت انتقم من كل الافلام اللي دمرت طفولتي. ولو عندك فيلم من الافلام اللي شبه دي حابب ننتقم لك منه، قوله لنا في الكومنتات. كان معاكم نادر سيف الدين، سلام.